الإذاعة التونسية ترحب بكم. La radio tunisienne vous souhaite. اتأكدت بعدك عني إن أنا راجع راجع ياخدني ترجعني بقول لك إياك تاني. يعني مستمعينا نمشي مباشرة من ضيفنا الآن في محمد باني للحديث على موقع Pub Tunisie، تجربة يقول أصحاب الموقع أنها تخول الحصول على مداخيل بعد مشاهدة الومضات الإشارية التلفزية. أكثر تفاصيل ناخذوها من عند مدير المؤسسة والمشرف على موقع Pub Tunisie محمد باني، مرحبا بك. مرحبا بك أكثر. عايشك صح شريبة خويا حسان وصح شريبة جميع مستمعي الإذاعة الوطنية. التجربة هذه فسرها لنا معناتها توا الشبكة الاجتماعية فما برشا حديث، موقع يخليك تربح 150 مليم على الومضة ومن بعد كي تلم توصل 50 دينار تجيك حوالي مالية. فسرها لنا الحكاية. صحيح، هو ذا الساعة الشركة نتاع ال Pub Tunisie هي اول شركة في تونس تخول انه تكافئ المستهلكين على مشاهده الاشهار. بطريقة اخرى معناتها احنا نلقاو انه تويكي اكثر الشركات باش توصل لل consommateur نتاعهم يلزمهم يستعملوا عن طريق ال publicité، عن طريق التلفزة والا الراديون والا الجرايد ولا حاجات كيما هكاك، في حين احنا لقينا وسيلة اخرى، طريقه اخرى انه توصل الاشهار للمستهلكين نتاعهم تكون ciblée وتكون واضحة ومنظمة. الطريقة هذه انه juste انه اي انسان يعمل inscription اللي هي gratuite في ال site عندنا نتاع ال Pub Tunisie، يحط فيها tout un formulaire تلقاه معمر، معناتها الاسم واللقب، date de naissance، numéro بطاقة تعريف، معناتها جميع ال renseignements نتاعهم يحطهم فميك. من بعد ما يعمل ال inscription هذه تولي تجيه ومضات اشهاريه على ال site نتاعو، هو يتفرج في الاشهار attentivement. ال site نتاعو هو معناتها على ال compte نتاعو هو الالكتروني تقصد؟ voilà، لا مش عن طريق هو، وقت اللي يعمل inscription يعمل inscription في ال site نتاع ال Pub Tunisie نتاعنا احنا لهنا، يولي عنده compte خاص به هو بال identifiant نتاعو وبال mot de passe نتاعو، ما يعرفوا كان هو، ما نجم يدخل عليه كان هو. يولي من بعد يدخل على ال compte نتاعو هو اللي هو الوحيد اللي نجم يدخل على ال compte هذايا، يلقى فما ومضات اشهاريه، juste يتفرج في الومضه الاشهاريه هذيك. بعد ما توفى الومضه الاشهاريه يطلب question، déjà الاجابة نتاع السؤال تلقاها موجودة في الاشهار في حد ذاته، معناتها يلزم يتفرج على الاشهار attentivement ويلزمه يجاوب على السؤال صحيح ويكون مركز، يجاوب عليه صحيح يولي ياخذ الفلوس. الفلوس هذه تتمثل في الومضات الاشهاريه تتقسم على ثلاثة انواع، فما ومضة اشهاريه sous forme de texte اللي وقت اللي يجاوب صحيح ياخذ 250 مليم، فما ومضة اشهاريه sous forme de image وقت اللي يجاوب عليها صحيح ياخذ 350 مليم، وومضه اشهاريه sous forme de vidéo وقت اللي يجاوب عليه صحيح ياخذ 500 مليم. هل هما نفس الومضات اللي يتعداوا في القنوات التونسية؟ هما مش بالضرورة نفس القنوات، احنا نتعاملوا مع الشركات، احنا الشركة هي اللي تعطينا الومضه الاشهاريه، معناتها نفسر لك اكثر انا تويك، فاحنا تويك نمشيو شركة soi-disant نقولوا X، الشركة هذيك هي اللي تعطينا الومضه الاشهاريه نتاعها وتقول لنا مثلا راني نحب نبعث الومضه الاشهاريه هذه للمتساكنين ولاية تونس مثلا اكاهو. احنا تو في ال site عندنا اكثر من 100,000 مشترك، نوليو احنا وقت اللي هو يقول نحب نبعثها المتساكنين ولاية تونس اكاهو، من 100,000 مثلا نلقاو عندنا 10,000، نبعثوا احنا لل 10,000 هذوكم يتفرجوا فيها. هذا معناتها كيفاش الطريقة نتاعنا. واضح واضح. يعني من الجانب القانوني، يعني الاطار القانوني فسر لنا اكثر، يعني لانه بعض التجارب اللي ربما كانت سابقه في هذا الاطار تشبه، لانه انتم تجربه هذه. لا voilà بالضبط، هذه تجربه اولى الساعة، معناتها ما صارتش حتى التجربة السابقة للناس في تونس. هذه c'est une agence de communication، معناتها امورها قانونية منظمة. معناتها ماهيش اي حكاية اخرى. احنا ناخذوا الفلوس من عند الشركات، من ال publicité اللي تعملها هي في بلاصة تعملها في les médias، تعملها عندنا احنا، فهمتي؟ ناخذوا من عندها الفلوس، واحنا الفلوس هذيك نعطيها للمشتركين معنا. احنا juste قاعدين ناخذوا احنا في marge bénéficiaire، معناتها باش نكملوا احنا تواصل الشركة على قدام. وكيفاش حاجة اخرى زاده، احنا تو كيف نعطيه الفلوس، نعطيه الفلوس كان للناس اللي تفرجت منتبهه واللي جاوب الصحيح. معناتها في صورة ما جاوبش على السؤال الصحيح ما ياخوش. نوليو احنا وقتها اذا كان الشركة تعطينا بما قيمة، تقول نحب نبعث ال1000 واحد، اذا كان ال1000 واحد هذيك من بعد احنا رانا نعطيو statistiques واضحه، نقولوا راهو ال1000 واحد اللي بعثت لهم انت، راهو فما مثلا 800 واحد تفرج و200 ما تفرجش. donc احنا ما نخلصوش على ال 200 اللي ما تفرجش، نرجعوا له فلوس الشركه. ونزيدوا حاجة اخرى زاد، 800 اللي تفرجوا هذوك، اذا كانش فما من 800، 600 جاوبوا صحيح و200 ما جاوبوش صحيح، donc احنا زاد ما نخلصوش عليهم هذوك، نخلصوا كان على 600. معناتها نخلصوا كان على اللي تفرجوا في الاشهار منتبهين وجاوبوا صحيح، هذوك اللي نخلصوا عليهم احنا ونخلصوا العباد. معناتها علاش هذه ما تنجمش توقع فيها معناتها عمليات ما هيش صحيحه؟ علاش؟ على خاطر احنا معناتها juste ناخذ الفلوس من عند الشركة ونعطيها للمستهلكين، معناتها في نطاق برنامج مكافاة المستهلكين، واحنا ناخذ une marge bénéficiaire على ال montant، على ال prix d'achat اللي ناخذوه من عند الشركات وعلى ال vente اللي نعطيوه لل consommateur والا المشتركين في الشركة عندنا. واضحة. يزورني عندهم وقت وينجموا يوسعوا بالهم باش يتفرجوا. voilà، معناتها كلمة يوسعوا بال، انا كلمة يوسعوا بالهم عجبتني ياسر، خاطر انا تو déjà معناتها حبيت نحكي فيها الموضوع هذا، خاطر لقينا حملة تشكيك كبيرة برشا، كبيرة معناتها بكيفية مهوله، على خاصة على شبكة الفيسبوك، فهميكي؟ مازالت الناس ماهيش قابله ومازالت الناس ماهيش واعية انه فما امكانية انك تربح فلوس باقل مجهود. معناتها يقول لك تو برشا يقولوا لك كيفاش معناتها inscription بلاش، gratuit، وانا باش نتفرج على publicité وش ناخذ فلوس؟ معناتها حاجة ما نجموش يصدقوها quand même. احنا تويك معناتها عندنا équipe اللي لاهي في الفيسبوك قاعدة تجاوب على العباد. احنا تليفوناتنا بطبيعتنا معناتها يوميا نستقبلوا في مئات المكالمات باش نفسروا للعباد معناتها كيفاش طريقه العملية نتاعنا احنا، وباقي قاعدين نعملوا معناتها نتلاقاو تويك معناتها في حمله تشكيك كبيرة ياسر، كيفاش est-ce que صحيحه الحكايه، ماهيش صحيحه الحكايه، موجوده، ماهيش موجوده. الشيء هذا كان عائق بالنسبة لنا احنا واثر بكيفية مباشرة جدا على الشركات، خاطر الشركات تويك عندهم اللي لاهين بال publicité، يدخلوا على ال page فيسبوك نتاعنا ويلقاو كلام، voilà بالضبط فهمتني، يلقاو التعليقات كيما هكا هما بيدهم. محمد بني. عايش عايش. موجز الاخبار محمد بني من موقع Pub Tunisie، يعطيك الصحه، الى اللقاء. عايشك، شكرا، بسلامه.